Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Biologie TV. Donc, à la fin de la vidéo, on va continuer notre module technique chimie pour la biologie. Mais قبل من هادشي كنتمنى منكم تزوروا لاباج فيسبوك ديال بيولوجي تي في اللي غتلقاو لين ديالها في الديسكريبسيون. كنحط فيها مجموعه من لي زيكزارسيس دي زيكزام يعني دي كور تصاور دي ترول بيان سور دي فيديو اللي مهمين للغايه خصكم تفرجوا فيهم مثلا هاد الكروماتوغرافي اون فاز غازوز يعني كيشرح لك المود اوبيراتوار يعني مناش كيتكون كذلك يعني لونسومونسمون بالنسبه للميكروبيولوجيا الى اخره من لي فيديو. كنتمنى منكم تزوروها يعني وتتابعوها حيت كنحط فيها شي حاجات ما نقدرش نديرهم في يوتيوب. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا ندوزو لا كروماتوغرافي اون فاز يعني الكروماتوغرافي بصفه عامه في الاول وغنمشيو غير الكروماتوغرافي اون فاز غازوز باش ما نطولش الفيديو. دونك غتلقاو لي الفيديو يعني لي فيديو اللي دازو بالنسبه ل يعني لي تيب ديكستراكسيون وغيرها غتلقاو لي ديالها في الديسكريبسيون. فيديو مهمين طرقنا دي زاسيس مهمين للغايه. بالنسبه لهذا الفيديو كيف ما كتشوفوا الكروماتوغرافي c'est une technique d'analyse et de séparation des constitutions d'un mélange. يعني باينه واضحه يعني كيكون عندك واحد لو ميلونج فيه بزاف دي كونستيتيون مثلا موليكول ا بزاف منها بي سي غادي يمكنك من تعزل ا بوحدها بي بوحدها سي بوحدها. هذه باينه. اناليز كيكونوا دو تيب كاليتاتيف و كونتيتاتيف هادشي كله غادي نشوفوه. دونك بالنسبه لهاد الكروماتوغرافي كيكونوا بيان سور فاز ستاسيونير و فاز موبيل. لا فاز ستاسيونير كتكون غريفي في لا كولون اولا كتسمى يعني غريفي اولا فيني الاخر فيني ولا غريفي de façon permanente يعني pour toujours ماشي يعني انت ما تقدرش تغيرها فين sur la colonne. بالنسبه يعني كولون كابيلير و كولون رومبلي هادشي دابا نشوفوه. دونك هادشي بيان سور غادي يكون سور ان سوبور انترن ديال لا باروا دو لا كولون يعني ماشي برا بيان سور لا كولون مثلا هي هادي ما غاديش يكون غريفيه هنا كيكون هنايا مثلا بالنسبه للكولون كابيلير وبالنسبه لكولون رومبلي كيكون المهم على حسب الديامتر. دونك هادي بالنسبه للفاز ستاسيونير. بالنسبه لفاز رومبلي بالنسبه يعني فاز موبيل كيكون عندنا دو تيب كيكون يا اما كيكون ان غاز اولا ان ليكيد. دونك ليكيد او غاز ليش كيصلاحوا لو ترونسبور دي كومبوزي دان ايشونتيون فين بيان سور في لا كولون ديالك. وهادشي بيان سور ملي كيكون هاد لو باساج كيكون ان بارطاج اونتر لي فاز لا فاز ستاسيونير ولا فاز موبيل اونتر لي دو فاز يعني كخلاصه نقدر نقولوا كيصلاحوا سير ا ترونسبورتي ولا ترونسبورتي لي كومبوزي d'un échantillon à travers la colonne, à travers une colonne. Ok, bien sûr, je sais qu'il partage qui maintenant entre les deux phases. Ok, d'abord, on va voir les types de chromatographie. Type de chromatographie, bien sûr, est-ce qu'on a alphabet qu'il y a trois types. Qu'il y a CPG, qu'il y a CCM, qu'il y a HPLC. CPG chromatographie en phase gazeuse, CCM chromatographie couche mince, HPLC haute performance liquide chromatographie. La chromatographie chromatographie liquide sur à haute performance. Oui, il a خربق ça ماشي مشكل. Haute performance liquid chromatography. اوكي دابا حنا في هاد كيفاش يعني غادي نميزو كيفاش نعرفوا شنو كروماتوغرافي مثلا نستعملوها. كيكون على حسب دي بارامتر بيان سور كيكون على حسب يعني لا ناتور فيزيك على حسب لو فينومين mise en évidence ولا en œuvre مثلا على حسب le procédé opératoire. Ok.
هذا فوقاش كنستعملو هاد الاش بي ال سي ولا سي بي جي ولا سي سي ام كروماتوغرافي سور كوش مانس. اوكي دابا حنا في هاد الفيديو غادي نطرقو غير السي بي جي كروماتوغرافي فاز غازوز. دابا غير نشرحو ما ندخلوش بيان سور يعني نشرحو كل بارتي بوحدها. بالنسبه للسي بي جي ملي كتكون الاناليز ديالها ليش كتصلاح كيف ما قلنا اناليز كتكون كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف. بالنسبه للكاليتاتيف كتصلح لنا كاليتاتيف كتكون عندنا كتعطينا يعني كتسمح لينا ايدونتيفيو يعني ايدونتيفيو لي كونستيتيون ديال الميلونج يعني ايدونتيفيكاسيون كتمكننا كذلك من تعطينا دي زانفورماسيون مثلا كتمكنك مثلا كتعطيك السبيكترومتر دو ماس او لا كتعطيك لودور اتسيتيرا. اوكي هذه بالنسبه للكاليتاتيف. بالنسبه للكونتيتاتيف اناليز كاليتاتيف ولا كونتيتاتيف كتعطيك مثلا الكونسونطراسيون ديال الكونستيتيون ديالك. هادشي يعني يقدر تخرجوا من لا غام ديتالوناج حتى هي فيها الغام ديتالوناج en fonction ديال la surface du pic ou la concentration. يعني مثلا السيرفاس دو ليطالون و سيرفاس ديال ليشانتيون كيكونوا دو سيرفاس مهم حتى كتخرج بها كروماتوغرافي. هادشي غادي تشوفوه في التي بي على ما اعتقد في التي بي. اوكي دابا شفنا يعني اون فاسون جينيرال. دابا غادي نشوفوا لي كونستيتيون ديال كيفاش مناش كتكون كيفاش دايره لاباري سي بي جي. سي بي جي يعني الا شفتيها في الواقع غادي تلقى واحد المربع داير بحال هكا واحد ماشي مربع يعني مكعب واحد لو فور. هنا كتلقى شاشه هنا كتلقى سميتو دي بوطون اللي كيغيغليو مثلا دي بارامتر بحال طومبيراتور بحال غيرها. وهنا كتلقى لانجيكتور ولا كتقدر تلقاه من الفوق. هادي في لا رياليتي هنا كترسم لك لا غام ديتالو لو سميتو لو كروماتوغرام. اوكي اما حنايا حلينا هاد العجب لداخل ديال بيان سور هنا كتكون واحد لونطري ديال الغاز. حلينا هاد العجب لداخل وخرجنا يعني بوحدو. كتكون عندك في هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. هذا الشكل ديال لا كولون يعني في يعني كرسم داكشي الدخلاني كي داير المهم مبسط. كتكون عندك لونطري دو غاز هنا امانو ديتوندور يعني اللي كيقاد لك لو ديبي ديال الغاز. الا كان ديبي كبير غادي يكون سورتي بسرعه يعني ديال الكونستيتيون ديالك وبيان سور غتعطيك واحد لو بيك اللي ما مزيانش في التالي. هنا لانجيكتور يعني فين كانجيكتيو نوتر ميكرو سيرانغ ولا ميكرو بيبيت اللي فيها الكونستيتيون ديالنا. لا كولون كتكون كابيلير ولا رومبلي. ديتيكتور انريجسترور غاز بيان سور داكشي باين. حنا غنهضروا دابا على لانجيكتور غنهضروا على كل وحده بوحده عاد ندوزو لي زيكزارسيس وداكشي اللي كتحتاج في التمار. انا دابا عندي مهم هو تفهمني شنو كي داير كيفاش كتخدم السي بي جي. لانجيكتور اسيدنا كاينين 3 تيب دانجيكتور. دونك حنا نكتبو هنايا لي تيب دانجيكتور. كاين نديرو هكا انجيكتور كاين 3 تيب. كاين سبليت كاين سبليتلس وكاين هاد سبيس اولا كيتسمى ب purge and trap او and trap purge and trap. غنشرحو بيان سور كل وحده فيهم. هاد سبيس نهضر لكم على البرانسيپ ديالها حيت امبوسيبل نرسم لكم هاد سبيس حيت معقده كومبليكي. هاد سبيس كتصلح لك مثلا باش كتحول مثلا كتخرج لي كومبوزي اللي كاينين في اون بلونط. على سبيل المثال شدينا مثلا ورق ديال شي بلونط دقيناهم كتحول يعني مثلا معلمه كتحول ديك الماء السائل اللي كيمكون مثلا من ديك لي كومبوزي مع الماء اللي خرجنا من لي بلونط كتحولهم للغاز. يعني واحد المعقده واحد يعني الشكل معقد. حنا نهضروا على سبليت و سبليتلس اللي هما تري يوتيليزي خصوصا سبليت. دونك سبليت هي كتكون في هذا الشكل وكذلك سبليتلس كتكون تقريبا في هذا الشكل. الديفيرونس فين كاينه في هذا الا كانت هنا يمكن كاينه لا سورتي كتكون سبليت. الا كان هذا مشدود يعني كاين بوشون هنا يعني ما يقدرش يعاود داكشي يخرج من هنا كتولي سبليتلس صافي.
هذا هو لا ديفيرونس اونتر سبليت سبليتليس في هذا الشكل. دونك حنا غادي نهضروا يعني نحاولوا نشرحوا داك الشيء ديال لانجيكتور سبليت. دونك هنا كتكون عندك لونطري دو غاز، الغاز كيخرج لك كيدخل لك من هنا. اوكي، هنا كتكون عندك بيان سور لا كولون ديالك، هنا هاد الخرج كيخرج لك لا كولون ديالك. اوكي، ومن هنا كتكون لانجيكسيون ديال الكومبوزي ديالك. اوكي، فالغاز ملي كيدوز من هنا هاد البلايص كيكونوا مشدودين، دونك غيطلع الغاز من هنا غيتسالى لك هكا. مي فهاد القنت على حسب لو فلو دو لا كولون و لو فلو دو سبليت ديكشي غادي ينقسم، شي غادي يدوز يعني من الغاز شي غيدوز هنا وشي غادي يرجع لك من هنا وهيمشي لهنا، يعني غادي يخرج صافي. يعني عندنا بحال شايط، عندنا شنقول لكم فلو انديزيرابل، يعني واحد الساتوراسيون زايده تري، يعني داكشي بزاف ما عندنا ما نديرو بيه، دونك غادي نخرجو من هنا ما قداتش عليه لا كولون. اوكي، دونك الغاز هيدوز هكا كيف ما قلنا، يدوز من لا كولون ديال من لانجيكتور ديالك، غادي يتنقص من هنايا على حسب واحد لا غولاسيون كتكون اللي بقيت عاقل لو فلو دو لا كولون sur le flux de split، هو اللي كيعطيك واحد لو فاكتور اللي باش كتعرف شحال كيتنقسم. يعني مثلا كل موليكول ديال الغاز يعني كيمشي منها 4، يعني مثلا الا دازت من هنا وحده غادي يمشيو من هنا 4، يعني بهذا المفهوم. هذه كتكون ب مليلتر بار مينوت، هذه مليلتر بار مينوت. اوكي، دونك ملي كنانجيكتيو نوتر سورينغ ولا نوتر ميكرو بيبيت من هنا، دونك نحاولوا نرسموا داكشي مزيان. كنانجيكتيو يعني الميلونج ديالنا هنايا، دونك نفس القالب الغاز غادي يدوز من هنا، غادي يدوز لك ديك لي ميلونج ديالك ولا لي كومبوزي ديالك. لي كومبوزي ديالك في هاد البلاصه غادي يتبعوا الغاز، يا اما الا كان عندك واحد ليكسي، مثلا عندنا نقولوا مثلا نديرو مثال 8 ديال الكومبوزي ديالك، 2 4 6 8. اوكي، الا كان عندك مثلا 8 على حسب هاد الفاكتور هذا نديرو مثلا خرجات لنا 1 على 2، مثلا غادي يمشي لك من هنا 4 الزايد، يعني شي حاجه ما محتاجينهاش ما غاديش توقع على هذيك الاناليز. 4 مثلا من هاد لي كومبوزي من نفس الكومبوزي ما يوقع لهمش الاناليز، دونك غيمشي من هنا غيخرج. مي هذيك الشيء على حسب القياس ديال لا كولون اللي قدات عليه لا كولون غادي يدوز من هنا صافي. يعني باين هو اللي غادي يدوز لنا من هنا، دونك مثلا نديرو 4 اللي غادي يدوزو من هنا و4 اللي غادي يخرجوا، يعني غادي ما يتحسبوش، غير يخرجوا صافي، ما شايطين ما يتحسبوش، ما يطلعوش اللي عندنا في الغرام. دونك اما بالنسبه للسبليتليس كيف ما قلت لكم هذا غيكون مشدود، ما يكونش سورتي، هذا غيكون مشدود. اوكي، دونك نفس المود نفس الطريقه الغاز غادي يدوز لك من هنا، يعني لي كومبوزي يدوزو من هنا. فهاد القنت ما يبقاش خدام لك هاد الغولاسيون، علاش؟ حيت حتى هادشي غادي يدوز متفقين، ويني هنا غيلقى هاد البلاصه مشدوده، دونك غادي يعاود يرجع دونك هادي كلشي غادي يدوز، كلشي غادي يتحسب لنا في لا كولون، كلشي غادي يدوز لنا لا كولون. يعني بخلاصه بالنسبه للسبليت نديرو هنا سبليت، كيكون عندنا كان ايفيتيو لا ساتوراسيون، وكذلك كنقلبوا يعني اون ميور ريتابيليتي. اما بالنسبه للسبليتليس كان يعني ليشونتيون ديالنا كله كيدوز لا كولون. يعني بالنسبه للسبليتليس tout l'échantillon passe dans la colonne. كنتمنى يعني تكونوا فهمتوا لانجيكتور ديالنا. لانجيكتور يعني كاين سبليتليس و هيد سبيس يعني ما كيتستعملش بزاف، كيتستعمل بالنسبه لداكشي اللي فيجيتال. السبليت و سبليتليس كاين الفرق فين في سميتو في لا سورتي سبليت، هي هادي
الا كانت مشدوده كيولي سبليتليس، الا كانت محلوله كيكون سبليت. يعني الغاز في سبليتليس في سبليت غادي يكمل لك الطريق هنايا على حسب واحد لو فاكتور غادي يتنقسم، شي غادي يمشي لك لا سورتي يعني ما غاديش يتحسب، شي غادي يهبط لك لا كولون لا الغاز لا ليشونسيون ديالك. بينما سبليتليس كلشي غادي يدوز لا كولون لا ليشونسيون لا الغاز، يعني كلشي غادي يمشي يدوز لا كولون هنا غادي يرجع، غادي يبقى هاد البلاصه مقطوعه، غادي يعاود يرجع يضرب دومي تور غيعاود يهبط لك لهنا. هاد البلاصه راه مشدوده بيان سور، غتقولي علاش ما كيطلعش لهنا، هاد البلاصه راه مشدوده يعني يقدر يعاود يطلع حتى لهنا ويعاود يضرب دومي تور. دونك مهم كلشي غادي يدوز لك لهنا. كنتمنى منكم يعني تفهموا تكونوا فهمتوا لانجيكتور ديال سي بي جي سبليت و سبليتليس. دونك المهم كنتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم. ما طولتش ما كملتش لا كولون. فيديو جاي غادي نهضر على لا كولون كابيلير يعني ديال سي بي جي، مناش كتكون ديك لي غريفي شنو هما. غادي نحاول يعني باش ما يبقاوش يطولوا لي فيديو. كنتمنى منكم تبارطاجيو لا فيديو، دعمونا بدي بتي لايك كومونتير، والفيديو الجاي ان شاء الله.